اليوم ويانا حسام الرسام، بس والله خسران اللي ما يجيبك بحفلاته. حسام، يعني ما تنسي. كيف توصف الجمهور العراقي؟ وين ما شايفك راح اتخبل. منو اللي ما كنت شايفه يومين وراح تتخبط؟ تعرف اني حاضرت لك حفلة بمشيغن. بس مجرد تفتحين الباب هم بمنتهى السعادة. اغرب اشاعة سمعتها عن نفسك؟ انه حسام صار مسيحي. يا ويل العراق اذا نهض. لا تخلي الاعلام يخدعك عن العراق. واللي يقول انا ساعدت حسام اعاتبه يواجهني. سنة كاملة انام بالشارع وما حد يسألني. نور وكريم كحالة خاصة صارت هذا. كلمنا عن شهد. عندما تبكي الرجال. أنا كرست نفسي لفرح العراق. أصعب شيء هو الوعود الكاذبة. مو وقت أعطي فرص ثانية بعد. الخيانة هي الخط الأحمر. ولا مرة ذكرتيني. وقطرات المطر كلها.